Azul fellawen ayetma yessetma, azul ameqqran, merḥba yiswen. Pour cette fin de soirée du 1er juin 2022, il est exactement 22h35 sur ma montre, 36. Alors, je vous dis bonne soirée à toutes et à tous. Avant tout ça, on va en parler un petit peu. Je n'oublie pas de باش نقول لخويا هذا كيف اسمه سيدالي اللي قال لي باللي ما عندي بزاف ما شفتش les cœurs sur la table. سعيد سدالي خويا هذا في خاطرك نتايا. Voilà voilà هذه في خاطرك يا خويا سيدالي سعيد. Donc voilà سعيد صدالي voilà. Alors هاد العشيه هذه حبيت نتكلم على un autre sujet, enfin un sujet اللي زدت تكلمت عليه بزاف. Merci beaucoup monsieur عمارة عمار, merci beaucoup خويا العزيز، يعطيك الصحة يا خويا. يعطيك الصحة يا خويا عمارة. سعيد قسقح، merci beaucoup. Le budget d'État, c'est de leur argent de poche nord-africain. Merci quand même, monsieur Amara. يعطيك الصحة أنت ثاني يا خويا. Voilà, il y a énormément de messages. Je vous remercie beaucoup. Bon, je viens de les valider à l'instant. اسمحوا لي, j'ai pas eu du temps tout à l'heure. Voilà, voilà, voilà. Hop. Contre خوتا هذا يقول لي اموال المسجد باريس، اموال البوليزاريو، اموال فلسطين، اموال للبراني، اما الجزائري يشد كرشو ويزير السنتوره. واش تحب يا خويا؟ Alors راح نتكلموا على جماعه الحج، الناس اللي تروح لل pèlerinage في l'Arabie Saoudite. هذوك النهارات تكلمنا وقلنا الناس اللي تحب تحج راهو عندكم الحج هنا في الجزائر، عندكم الحج في الجزائر، في وهران، في قسنطينة، في خنشلة، في ملواغي، في عين مليلة، في عنابة، عندكم الحج في عند خاوتنا في ال sud، في ورقلة، عندكم الحج يا ناس. كاين ناس ما تقدرش حتى مساكن ياكلوا. الخطرة اللي فاتت هضرت مع un artiste، هضرت مع un artiste مسكين قال لي البارح ما تعشيتش. Un artiste مسكين اللي دار حياته كامل في الغناء وفي الفن، اليوم ما عندهم حتى statut الناس هذو مساكن. والله بالكلمه هذه غير قال لي البارح راني ما تعشيتش. هضرت مع كيف اسمه، مع المدير تاع كيف يقولوا مدير ال directeur de la culture تاع la wilaya، قال لي يا خويا حنا ما عندناش الدراهم، قال لي انا دوك نروح نزورو ونشوف كش ما نديرو من عندي انا، mais on n'a pas d'argent. راكم تشوفوا ما كانش، الناس ما عندهمش، الناس تعاني، الناس تعاني، الناس تعاني. وما نحبش نقول للناس اللي راهم يعيطوا لي يقولوا لي يا ولدي رانا ضعنا، بالكلمه هذه رانا ضعنا. والناس تدي في الملايير وفي الملايين للسعوديه، اللي السعوديه تهزهم وتعطيهم كما شفتوا. راني درت لكم قبيله une publication، تمدهم les Américains وتمدهم les Européens وتمدهم لاسرائيل. صواردكم انتوما، صواردكم انتوما. السعوديه وقطر عندهم البترول، عندهم كلش، عندهم قادرين. علاش ماهمش مسلمين هذو؟ يا اخي كيقولوا بلي حنا مسلمين، كيفاه الناس المسلمين تبعث لهم القران، ها تبعث لهم des livres؟ غير الخطره هذه تونس، استناو تشوفوا je sais pas وقتاش يبعثوا لتونس. تونس مساكن اللي راهم يعانيو، راكم تشوفوا على باليش وقتاش ندوا لهم هذه. شوف، le roi Salman offre 22 000 exemplaires du Coran à la Tunisie. 22 000 exemplaires. علاش ماهيش 22 000 كيف اسمه 22 000 ما على باليش انايا حتى اورو ناقصه، حتى علاش ماهيش كيما تمدوا l'euro ولا Les Américains ولا تمدوا كيف كيف لتونس. علاش تمدوا لهم le Coran؟ واش يديروا به le Coran؟ واش يديروا به؟ ياكلوه ولا يشربوه ولا يفرشوه ولا واش يديروا به le Coran؟ Qu'est-ce qu'ils, ouais, pourquoi؟ هاو عندهم، لو كان يحبوا، اللي يحب يقرا le Coran يروح كيف اسمه الانترنت، يدير الصورة اللي يحبها ويقرا. علاش تعطي له 22 000؟ واش يدير بهم 22 000؟ واش يديروا بهم برك؟ فهموني، واش يديروا بهم؟ Est-ce que التوانسة خاوتنا ينجموا ياكلوا القران؟ ياكلوه كي يحفظوها ال 22 000 هذو، يهزوهم ويقراوهم، رايحين يعني يوليو لاباس عليهم؟ شوفوا كيفاه التمسخير. Normalement دراهم هذو اللي يجيو تاع الحج، هذو اللي يعطيوهم الناس اللي يعيطوا الحج هذا اللي في السعوديه، لو كان جاو صح هذو مسلمين صح صح، يلموا الدراهم هذوك يخرم يجيبوا فيهم المسلمين ويعطيوهم les pays اللي ما عندهمش، ويعطيوهم les pays. اعطي كيف اسمه الاخوان التوانسه، اعطي la Mauritanie، يعطي المالي، يعطي للناس اللي مساكن ما عندهمش. كيفاش تعطيو لهم القران؟ وكيف اسمه، والخطره اللي فات مرت ترامب برك، الخطرة اللي فات كي جات شفتو قداه دات. نقول لكم un chèque، عطات un don، ماهيش باش يخدموا ولا لا، je regrette، c'est un don. او هنا ايفونكا ترامب، مرت ترامب، تدي 100 مليون، باش تشوفوا، 100 millions de dollars، 100 millions de dollars pour le Women Entrepreneur Fund، هذا un fonds dont elle a proposé la création. راكم تشوفوا ضربت فيها mini-jupe وجات كيف اسمه العربية السعودية وضربت فيها 100 millions de dollars، 100 millions de dollars، alors que النسخ يمدوهم، يديروا نسخ ويمدوهم للمسلمين ويمدوهم الناس اللي تشف ما عندهمش مساكن حتى باش ياكلوا، يعطيو لهم القران. يعني qu'est-ce que ça veut dire؟ يعني خلي نمدوا الدراهم les Américains و les Français ونمدوهم اللي يروحوا يزهوا بهم ويروحوا يعيشوا بهم، ها يعيشوا بهم، وانتم يا مسلمين هاكم القران، اقرأوا القران واستناو الموت تجيكم. ما عندكم الحق لا تاكلوا لا تشربوا لا تغطاوا لا تلبسوا لا تسكنوا لا تعيشوا لا والو. شوفوا كيفاه التمسخير. وعلى هذا قلنا لكم حبسوا، ما تزيدوش تروحوا للسعوديه. راه والله العظيم يا اللي حج في السعوديه، انا نقول لكم باللي راهو دراهمو راحوا باطل. علاش؟ Parce que الشيء اللي صاري في السعودية ما واحد صاري حتى في بلاصه، surtout درك. وتكلمت لكم الخطرة اللي فاتت واش راهو صاري، وكانوا درك بعد des femmes راهم يتفرجوا فيا وراهم يسمعوا فيا ورجال اخرين يسمعوا فيا، هما بعد اللي حكاو لي، انا ما رحتش، mais هما الناس اللي راحوا داروا عمره والناس اللي راحوا داروا حجه كما يقولوا هما، والله العظيم غير هربوا. واحد شاوي ولد العرش قال لي والله منعت مرتي بالذراع، وبالك هو يسمع فيا، بالك راه يسمع فيا، شاوي ولد العرش confirma لي واش قالوا لي des femmes اللي راهم درك راهم قاعدين يسمعوا فيا، درك راهم قاعدين يسمعوا فيا، confirmaو لي des femmes اللي راحوا مع رجالتهم وقالوا لي ها واش صرالنا، ها واش صرالنا، ها واش صرالنا. Donc نقول لكم يا ناس، ما تسمعوش الناس هذو اللي يقول لكم ما نعرف واش وتروحوا. شوفوا حتى برك هذاك اللي تعيط اللي نتاع الرجم هذا اللي يعيطوا له، اللي يهزوا الاخر ويضربوا، كان وقيلا كان قالوا لي بقي كان حاجة صغيرة خلاص، كانوا يروحوا باش يطيشوا عليها هذو الجمر هذا ولا ما عرفوش. دوك عيطوا les Américains بناو لهم quatre étages، quatre étages، باش يعطيوك هذوك الحجر هذوك وتلوحهم نتايا تقول اني نضرب في الشيطان. الشيطان ما حيط حيط، هذاك هو الشيطان. انا نقول لكم الحق، انا ساعة pour moi le diable n'existe pas، الشيطان ما كانش. تعرفوا شكون هو الشيطان؟ الشيطان هما الناس هذو اللي يقول لكم روحوا جيبوا السوارد وروحوا تضربوا بهم للشيطان. Normalement هذوك الحجرات هذوك تضربوا بهم، هذا اللي كنت تلقاو تضربوا بهم هذا الناس هذو. الشيطان هو راهو الانسان اللي يدير الشر، الانسان اللي يقتل، الانسان اللي يسرق، هذا هو الشيطان. الشيطان عمره ما existé، n'existe pas le diable. يكذب عليكم الشيطان، ما كاينش منها. شنو الشيطان هذا؟ تمسخر بيا انا؟ تركف تضرب تدي 85 مليون، 85 مليون، تمدهم باش تروح تضرب دوره في الطياره، تدي دراهمك للسعوديه، لاهل سعود يروحوا يضربوا بهم هما، اللي مدوهم les Américains، واللي مدوهم اليهود، واللي مدوهم كيف اسمه لفرنسا، واللي مدوهم للدول هذو منا، واللي بقى لهم يروحوا يزهاو بهم هما، يروحوا يكريو des îles. يكريو des îles هذو les émirs هذو الاخر، des îles وحدهم، يجيبوا النساء تشطح ويجيبوا يسكروا ويقول لك كيما قال واحد: هم رانا هذو هما دراهم الحج وهذا هما دراهم البترول وهذا هما دراهم هنا. كيفاش تلقاو نتوما غير قطر والسعودية الدراهم اللي عندهم قادرين ما يخليوش ما يبقاش مسلم ضايع بالشر، ما يبقاش. Au contraire، روحوا تشوفوا في l'Éthiopie، روحوا تشوفوا في المالي، روحوا تشوفوا في عند خواننا التوانسه، حتى عندنا احنا الجزائريين الناس ياكلوا الحشيش. كيف بقى الناس ياكلوا الحشيش؟ وانا راني نهضر والناس اللي داروا فيديو ويقولوا بلي راه كاين الحشيش، انا بعد بعثت لهم كيف اسمه la directrice كيف اسمه نتاع l'action sociale، وكي راحت لهم دات لهم ماكله ودات لهم حوايج لهذوك العائلات هذو، وهذوك la direction de l'éducation قابضوني، قالوا لي رانا كي رحنا راهم خرجوا المواطنين اخرين رايحين يضربونا. على واش؟ قالوا لهم وعلاه برك هالعائلات هذو برك وحنا علاه ما تمدوناش؟ حتى حنا ضايعين كيما هذا كيما هما. Donc راكم تشوفوا كيفاه حنا الجزائريين محتاجين. الناس ما لقاتش واش تاكل، الناس ما لقاتش وين ترقد، الناس ما لقاتش واش تشرب، الناس ما لقاتش واش تداوي، والناس يروحوا يلموا 85 مليون باش يديوهم لسيادهم ها les Américains، ويديوهم لسيادهم les Israéliens وسيادهم les Français. كيف يديهم؟ Par le biais تاع l'Arabie saoudite، par le biais de l'Arabie saoudite. لو كانوا moins، انا والله ماني ضد، يحب يروح يروح، الله يسير عليهم كل واحد فيه. انا الساعة ما نروحش، نقول لكم الحق، انا عمري ما نروح لهاد التمسخيرات هذو وعمري ما نديرهم، mais اللي يحب يروح يروح على روحه. Mais لو كان moins هاد الدول هذو تفاهموا مع السعوديه، قال لهم ودي نعلو الشيطان، حنا نجيب لكم الصوارد وانتم تروحوا تفرقوهم les Américains وتفرقوهم منا ولا منا، مش حرام عليكم؟ ماهوش حرام عليكم؟ علاه ما ديروش هاد les fonds هادو اللي تلموهم نتاع الحج برك يا سيدي؟ خلينا من البترول، البترول تاعكم حبيتوا انتم البترول تاعكم تمدوا الدراهم نتاعكم لاسرائيل وتمدوه les Américains، الله يسهل عليكم. بصح الدراهم المسلمين اللي يجيبوه لكم علاه ما توليوش تجملوه وتقسموه للناس اللي ما عندهمش؟ كل خطره تمدوا الاخرين، خطره l'Éthiopie، خطره تعطيو لبنغلاديش، خطره تعطيو للنيجر، خطره تعطيو للمالي، غير البلدان برك يا سيدي المسلمين. ما قلنا لكمش اعطيو للاخرين، اعطيو غير البلدان المسلمين كيما انتم اللي تعطيو لهم القران وتتمسخروا بهم، تقول لهم هاو القران قراوه وقعدوا. كيفاش كاينش واحد يقرا القران؟ كي نجيك انا يرحم والديك دوك انا ميت بالجوع، انا ما كليتش، ونجي نقول لك يا ولدي راني جعت، تقول لي هاك القران قراه، تمسخر بيا، تمسخر بيا. Donc شفتوا كيفاش يا ناس؟ حنا نعاودوا ونقولوا للناس هادو اللي مازالوا ما راحوش واللي مازالوا ما داروش العمرة وما داروش الحج، راهو عندكم العمرة في الجزائر، راهو عندكم الحج في الجزائر. خوينا التوانسه، راهو عندكم العمرة في تونس وعندكم العمرة في يقولوا في مروك وعندكم العمرة في ليبيا. عمركم ما تروحوا تديو دراهمكم لهذو l'Arabie saoudite، عمركم ما تروحوا. اللي يروحوا هذو الناس هذو راكم قاعدين غير تديو في دراهمكم وتمدوا فيهم les Américains. ما تمدوهمش directement، mais تمدوهم العربي السعودية وهم يروحوا يديوهم لسيادهم. قدام خطره نقول لهم يثوروا ناس اخرين، يقول لك كيفاش تهضر الهضرة هذه وانت ضد الدين؟ عمري ما كنت ضد الدين وعمري ما نكون ضد الدين يا خويا، نصلي ونصوم ونخاف ربي، بصح باش نروح نمد دراهمي انا يديوهم les Américains، لا يا اخي العزيز. حنايا ابجل من les Américains. Les Américains لبس عليهم، les Français لبس عليهم، les Occidentaux لبس عليهم. المسلمين هما اللي ضايعين، المسلمين هما اللي محتاجين، au lieu هما اللي يعطيونا نصبحوا حنا اللي نعطيوهم. روحوا تشوفوا، ادخلوا تشوفوا برك، ديروا جوجل وروحوا تشوفوا واش راهم يمدوا الدراهم les Américains. هذه غير مديت لكم عينه بركه، عينه ماهيش يعني حصيله ولا واش كل خطره. هذا الشيء اللي يقروا به، هذا الشيء اللي يقروا به بركه، c'est tout. هاكم تشوفوا، voilà، هاكم تشوفوا كيفاش يمدوا. هاكم تشوفوا وراحوا ثاني، ها distribution، ها distribution d'1 million d'exemplaires du Coran. ها ماك هنايا، روحوا تقراو وحدكم، ها مانيش انا اللي نقول ولا انا نكتب ولا منها، ها في انترنت، ها هي قدامكم لهنايا. Le ministre saoudien ها des Affaires islamiques d'Arabie a fait état distribuer 1 million d'exemplaires du Saint-Coran avec une traduction. Voilà. شوفوا اللي من يمدوا فيهم. À 413 instituts, ah, 413 instituts islamiques et centres de propagation ont reçu les copies. يا ولدي هذا. هذا الشيء هذا وعلاه ماهمش الدراهم تمدوهم للمسلمين؟ Pourquoi؟ انا مانيش فاهم، انايا والله ماني فاهم pourquoi، علاه يديروا كيما هاك؟ Je sais pas، والله je sais pas. هاكم تشوفوا كيفاش، وهذا كل خلينا من هما يديروا الله يسهل عليهم. العربية السعودية عندهم الدراهم، يمدوا واش يحبوا، يديروا واش يحبوا، يطبعوا القران ويمدوا لمن يحبوا، ماهيش مشكل. Mais الدراهم اللي يجيوكم من عند الجزائر ومن عند المغرب ومن عند تونس ومن عند الدول الاسلامية كاملة تاع الحج، ما تنجموش نتوما. قال يا ودي حنا لاباس علينا، حنا ماناش محتاجين الدراهم، حنايا au contraire حنا نزيدو نعاونوا هاد الدراهم هادو، نديرو un fonds ونمدو للبلدان اللي ما عندهمش، surtout البلاد الفقيرة كيما l'Éthiopie. يا ناس، l'Éthiopie راهم حتى الحشيش ما لقاوش باش ياكلوه. l'Éthiopie راهم يعيشوا مساكن، البنغلاديش راهم مساكن حتى هما راهم يشوفوا، partout المسلمين راهم يشوفوا. في تونس راكم تشوفوا كيفاه مساكن يشوفوا التوانسة. حنا عندنا ثاني، عندنا الناس مساكن راهم ساكنين في dans des grottes، وتهزوا نتوما دراهمكم يا مسلمين يا جزائريين، تهزوا دراهمكم وتديوهم نتوما، يتمسخروا بكم، تديوهم للسعودية وتزيدوا تهزوا يعطيكم الحجر وتضربوا الحيط اللي داروه لكم les Américains. مازلتوا ما فقتوش. هذا هو. ويجي يقول لك غفر لك الله. من كانت ناس دارت 15 حجه، ناس نعرفهم، اسمحوا لي يا جماعه، ناس نعرفهم c'est des voleurs، سرارقه، داروا 15 حجه، 15 حجه. تمسخروا نتوما، تحسبوا ربي العالمين تمسخروا به نتوما، تسرقوا وتديو الدراهم تاع الناس. هاد الناس اللي نهضر لكم عليهم تعرفوا واش داروا؟ Ils ont déclaré des entreprises تاع الدولة faillite. Ils ont déclaré les entreprises تاع الدولة faillite، ولاو des milliardaires. هما الناس هذو ولاو des milliardaires وزوجوا 50 خطرة وراحوا حجوا 15 خطرة، باش يكون في علمكم، ونعرفهم انا شخصيا واحد بواحد. ويقول لك غفر لك ما تقدم من ذنبك وما تاخر. تمسخروا بنا؟ رب العالمين غدوه ينعت لكم هذا التمسخير كامل هذا. انا نقول لكم يا ناس اللي تسمع فيا، خليكم من هاد التمسخيرات هذه نتاع حجه وعمره. حجوا في بلادكم، حجوا في دياركم، مدوا للناس اللي عندكم. كاينوا ناس تشف مساكن ما عندهمش، روحوا اعطيهم. وتقولوا باللي ربي سبحانه عز وجل دخل كافره ولا كافره دخل ولا كيف اسمه للجنة، خاطرش منعت كلب ولا قطة من الموت، كانت راح تموت جبت لها الماء من البير وعطاتها تشرب وربي يدخلها الجنة. خلي انتم كي تروحوا تمنعوا انتم الناس مساكن ما يلقاوش واش ياكلوا، تعطيهم الدراهم ولا تبنيو لهم كيف اسمه ديار ولا تعطيو لهم حاجة، ربي راح يجازيكم خير من هذه التمسخيرات هذه نتاع في الطيارة وروح للسعودية. allez، ما نطولش عليكم، راح الحال، نقول لكم تصبحوا على خير. Bonne soirée à toutes et à tous.